السلام عليكم ورحمة الله. معكم هشام، واليوم حنكلمكم على منتج عبقري جدا عبارة عن مكنسة روبوت من شركة إيكوفاكس المشهورة جدا في هذه المواضيع، وتكلمت أيضا من قبل على مكنسة أخرى من عندهم، ولكن اليوم حنكلمكم على أحدث ابتكار وصلوا له، وهو مكنسة روبوت ذكية جدا تقوم بعملية المسح بالإضافة طبعا إلى عملية الكنس. وهنا نبي نوضح هذين المصطلحين. فالكنس اللي هي عبارة عن الهوفر العادية، انك انت تشفط كل شيء موجود في الأرضيات، سواء كان طبعا أرضية لوحية أو مثلا كاربت أو بيساط وما إلى ذلك. بينما المسح نقصد به هو اللي هو احنا في ليبيا نقوله تسييق أو سياقة، انك انت بالمية، يعني انك انت تحط ماء بالإضافة إلى بعض المنتجات طبعا التنظيف، وتقوم بنسحهم عن طريق يعني زي النشاف موجود في الهوفر نفسها. فهي تقوم بعملية الشفط وتقوم أيضا بعملية المسح في نفس الوقت. وزي ما انتم شايفين هنا لما تفتحها حتلاقي طبعا في علبتين خاصة بالماء. فهذا الماء النظيف تعبي فيه 4 لتر، وفي الجهة المقابلة ليه حتلاقي عبوة خاصة بالماء المتسخ. أيضا في هذه العلبة نفسها حتلاقي فيه أدوات أخرى خاصة بالتنظيف. فمثلا لو سحبت هذا الشيء الموجود ما بين العبوتين حتلاقي فيه أقراص خاصة بالمسح، وأيضا عندنا فرشاة خاصة بالتنظيف. فهذه الأقراص الخاصة بالمسح هنركبها بعد شوية في الهوفر نفسها من تحت. خلينا نشوفه الآن الروبوت نفسه. طبعا هني مغلف بغلاف جميل جدا من الخارج، بلاستيك بسيط. أول ما تفتحه هتلاقي طبعا تحته في فلتر خاص، وعندنا أكيد زر الباور أو الطاقة اللي أنت ممكن تشغل به هذا الروبوت. على العموم بعد ما تضيف الهوفر حيكون في بعض الخطوات يجب انك انت تتبعها، وسهلة وبسيطة جدا، مجرد انك انت تمشي نكس وبعدين تشغل الهوفر. لكن قبل ما تبدأ من كل شيء يجب ان هذه الهوفر ترسم خريطة لبيتك. فاول ما تشغلها حتقول لك اني ما نعرفش البيت متاعك، فضروري انك انت تعرفني عليه. فمجرد ما انك انت تشغلها وتقولها خذي لي خريطة، على طول حتبدأ تمشي لجميع الحواف اللي موجودة في البيت، تاخذهم حافة بحافة وتمشي لغاية ما ترسم خريطة كاملة. خلينا ناخذ طبعا فكرة عملية على الشيء هذا. أول تشغيل لها، شوفوا كيف طريقة انها تطلع من البيت الخاص بها، صراحة رهيبة جدا، وحتى شكلها جميل. فحتبدأ زي ما قلت لكم بتشوف الحواف زي ما انتم شايفين حاليا. مع أول تشغيل ضروري تمشي وتشوف جميع الحواف اللي موجودة في البيت، وهذا كله يتم عن طريق المستشعرات والكاميرات اللي موجودة في هذه الروبوت. وعلى فكرة ممكن هذه الكاميرا تستخدمها انت انك انت تشوف بها بيتك. يعني مثلا لو انت تكون برا وتبي تشوف البيت وتبي تدير زي مراقبة، تقدر انت تشغلها وتخليها تمشي وتلف لفة على البيت كله وتشوفها. يعني على استخدام تاني ممكن تستخدمها ككاميرا مراقبة لما انت تكون برا البيت. اهم شيء تكون طبعا واصلة بالانترنت. والشيء الثاني انك انت ممكن تقوم بمكالمات فيديو. مرة انت تبي تكلم الاهل وتكلم اولادك وانت برا، فممكن انت تكلمها عن طريق هذا الروبوت. وايضا تقدر تتحكم فيه عن طريق المساعد الصوتي. اوكي ييكو. I'm here. clean here. Okay, let me check where you are. Please stay where you are for a while. I found you. I will start cleaning right away. Please make some space for me. Okay ييكو. I'm here. go home.
فهذا الصوت اللي سمعتوه هو صوت تفريغ سلة القمامة. فأي شيء شفطاته الهوفر حتقوم بتفريغه في هذه السلة البسيطة. فلو أنتم تلاحظوا الأشياء الموجودة فيها هي بالفعل نفس الأشياء اللي كانت موجودة في الأرضية. فبصراحة طريقة جميلة جدا وسهلة وما تعبكش بتاتا، في كل شيء بكل سلاسة يتم تنظيمه. الآن حيكون في اختبار صعب هو عسل. فالعسل أكيد أنتم عارفين هو ستيكي أو يلتصق بشدة في الأرضيات. فحنجرب موضوع الموب أو السياقة أو التسييق أو المسح. فبعد ما خلال تقريبا حوالي دقيقتين وهي تنظف، مسيت مكان العسل ولحد ما طلع كويس جدا، ما كانش يعني يلتصق في إصبعي. ممكن يكون في أحسن من هيك لو أعطيتها وقت أكتر، ولكن لحد ما النتيجة جدا جدا مرضية. أنا نرجع الهوفر إلى مكانها ونشوف كيف تتم عملية تنظيف هذه القطعة النشافة وتجفيفها. فزي ما شفتوا بعد ما يتم تجفيف هذه القطعة النشافة على طول حتتجفف وحتقل البكتيريا وأيضا الرائحة الكريهة. طبعا ما خليتهاش فترة طويلة لذلك تحسوا أن هي شوية فيها بلل، ولكن لو تخلاها لغاية ما تنتهي السايكل حتلاحظ أن هي تم تجفيفها بالكامل. فبصراحة سهلة ومريحة جدا هذه المكنسة الروبوتية، رهيبة جدا. صح سعرها غالية ولكن بالفعل تستاهل كل قرش فيها. فعلى العموم لو عجبك المحتوى أتمنى أنك أنت تدعمنا بشير ولايك وسبسكرايب، ولو عجبتك هذه المكنسة ممكن تلاقي رابط الشراء الخاص بها موجود في الوصف. شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم ورحمة الله، أحبكم في الله.